هاد الفيديو ديال الضحك والتقشاب الا عجبك دير لايك ودير صابوني ولا ما عجبكش يلا. كما كتعرفوا في رمضان كله مشكلته، كاين اللي عنده الجوع واللي عنده العطش واللي عنده القطعه وكله همه. دابا غادي نبقاو غير في الجوع. الله أكبر الله أكبر. الناس كاملين في السبور عند بالو بان لا غريس كتمشي عرق، ولهذا كتلقاهم جالسين كيجريو في لي طابي ديال الكورس دي زور اي دي زور. وكاين البعض اللي كيسحب لهم بان لا غريس كتحول للموسك. Je sais pas par quel procédé mais c'est faux. Donc باش نشرح لكم مزيان غادي ناخذوا ليكزامبل ديال الطوموبيل. خاصكم تعرفوا بان لا كرياسيون ديال لا فواتور لي باز ديالهم جاو كاملين من جسم الانسان. يعني كيما الطوموبيل كتستهلك ليسونس باش ديماري وتزيد وتوصلك لفين بغيتي، جسم الانسان حتى هو كيستهلك لا غريس باش ديماري وتجري وتمشي فين بغيتي. سي الميم بروسيدي. دونك فيو كان الطوموبيل كتستهلك ليسونس وما كتخرجوش من البو ديشابمون، دونك جسم الانسان حتى هو كيستهلك لا غريس وما كتخرجش منه. بالنسبه للناس اللي مازال ما عارفينش بان لا غريس هي لي زاليمون اللي كتاكلوا، يعني اون سورت دينيرجي كتستوكا في لو كور باش تعيش. يعني كل ما كانت عندك لا غريس في الذات كل ما تقدر تعيش مده طويله بلا ما تاكل. باغ كونط ما تقدرش تعيش بلا ما تشرب. وي غتقول لي علاش؟ لحقاش الطوموبيل حتى هي خاصها الزيت ديال الموتور باش يقدر يدور، دونك انت خاصك الماء باش تخلط داك الشيء ويدور. بون لو بروسيدي إلي بلو كومبلكس ومشكل شويه، انا شرحته لكم غير باختصار. دونك لا غريس كامله اللي عندنا في الذات خاصنا نستعملوها ونحرقوها باش نديروا دي زاكتيفيتي. دونك لهذا خاصكم تعرفوا بان باش تستهلكوا الطاقه خاصكم تخرجوا الطاقه حتى ما كتدخلوا، يعني ترينيو وتمشاو وتقراو وترتاحوا وما تدخلوش الطاقه بزاف. يعني خاصك تاكل واحد لا كونتيتي ديال لي زاليمون قليله واحد الظرف معين في النهار. هادشي علاش لا بليبار ديال لي ديات كتلقى فيهم 5 ديال لي غوبا: فطور، كولاسيون، غدا، كولاسيون، عشاء. دابا في رمضان لا ديات غادي تكون مبدله، فيك النهار كامل وانت صايم كتحرق بوكو دينيرجي، سورتو الا كنتي خدام الصباح بكري وهذا. اما بالنسبه للناس اللي تيبقاو ناعسين دونك ماشي صعيبه، غير هو من 5 ديال لي غوبا غادي يوليو غير 4، وكاين الناس اللي غادي يوليو عندهم غير 3. في الايام العاديه كتحاولوا ديما تهزوا في لو طو ديال لا بروتيين، كديروا ديزون 60% دو بروتيين، كديروا 30% ديال لي غلوسيد اي كيبقى لكم 10% ديال لي فات. وكنهضر على لي بون فات ماشي ماكفلوري ماكارون تيراميسو داكشي. ها تشوف راكم عارفين راسكم. ما علينا، ما تنساوش بان لو كور ديالكم يلي تري انتيليجون، يعني لي زاليمون اللي نتوما خاصكم راه كيجبد من لا غريس لا بروتيين اي كيفرق على لو كور ديالكم باش يستمر في لي زاكتيفيتي ديالو بلا ما يعيا بلا ما يسخف وداكشي. بيان سور ملي كتكون صايم لو طو دو كوليسترول ديالك كينقص، الافرازات ديال لي زورمون تيقلالو حتى هما تيتانفيرساو باش ينقصوا عليك داك لا سونساسيون ديال الجوع. او ميم طون لو كور ديالك كيزيد يخزن الماء باش ما تعطش النهار كامل. سبحان الله سبحان الله شي الله. دونك اليوم غادي نهضر لكم على لي زاليمون غادي تفافوريزيو في لا ديال رمضان. نيميرو 1 الفطور. المغرب كامل كيسعين الساعه ديال الفطور، كامل كيولي بونكتويل بور اون فوا. دونك في الفطور ديالكم اللي بريفيرابل باش تاخذوا لي سكر لون، يعني التمر دو بريفيرونس، اي جوج ديال الكيسان المدافي. ما هاد الروبيني شي شركه ما غاديش نسميها، الا بغيتو تسبونسوريزيوني ما كاينش مشكل، نقول سميتك نيشان بلا تخبيه. دونك غادي تقطع صيامك تمره حتى 3 ديال التمرات، جوج كيسان ديال الماء، وغادي تمشي تضرب دوره باش ملي غادي ترجع للطابله ما غاديش تبقاش فيك نفس الجوع اللي كان فيك في الاول. غتلقى راسك بيان واش بيان لا فامي بيان ترونكيل يو بيان الي سالو. اي تما تقدر تجي تشرب لا سوب ديالك بالحق. كون جو دي سوب ماشي الحريره، الا شربتي الحريره شغلك هذاك. وما انا كنقول سوب وليغوم، سوب ديال العدس ديال سوب طابي في يوتيوب سوب ديت عيطاك لي سوب اختار مالك بشويه. نيميرو 2 جو سوا ابخي غادي تدوز لو غوبا برينسيبال العشاء. بيان سور اللي كنتي باغي طيح لا غريس نسى البغرير نسى لي فريتور نسى ما راك عارف داكشي. المهم بيني وبينك انا عارف داكشي بنين وكذا وهذا، ولكن راه ما كيزيدك كيزيدك شحمه، ولكن راه ما كيزيدكش شي حاجه اخرى، ني انرجي ني كدا. وانت تعرف انا قد بلغت، انا قلت لك غير خصك في لي غوبا ديالك دي زونتي اوكسيدون، يعني دي ليغوم اللي خاصهم يكونوا معمرين بريسك لا موتي دو فوت خاسي. غتزيد معاهم بيان سور دو لا فيوند بلونش، بيبي، الدجاج
و دي بواسون حاولوا يكونوا سواء في الفران سواء مبخرين دو بريفيرونس باش يبقاو محافظين على لا فالور نوتريسيونيل ديالها باسكو كيما كتعرف لي زاليمون اي اليمون واخا يكون مزيان اون فوا كيطيب بزاف سا سيغ بلو ا ريان و بيان سور جو سي كو الناس اللي باغيين ينقصوا في الوزن ولا يحيدوا لا غريس ما خاصهمش ياكلوا دي فيكولون مي ما تنساوش بان هذا نهار كامل نتوما صايمين دونك فورسيمون فو دوفي غاردي واحد التي دوزاج ديال لي فيكولون يعني تقدروا تاخذوا لي غي كومبلي بالنسبه للناس اللي ما عندهمش مشكل بزاف مع الوزن دي بات كومبلي دو لا بوم دو تير دو كينوا اي غادي تساليو لي روبا ديالكم باغ فري. بيان سور حاولوا الطبسيل ديالكم ما يكونش كبير يعني ما تشبعوش بزاف حاولوا غير يعني بحال اللي كتكاليو واحد شويه افيك دي بون نيوتريمون باش تخليو البلاصه للسحور لحقاش ماشي حيت الا بغيتو طيحوا غادي تحيدوا السحور ما تنساوش بانكم كتصوموا النهار كامل دونك خاصكم ديروا الانرجي باش تقدروا تمشاو ديروا سبور. Et donc, غادي ندوزو numéro 3 السحور. دونك الا شفتو مزيان بان السحور هو لو ريبا لو بلوز انتريسون دورون لا جورني باسكو هو اللي غادي يخليك واقف نهار كامل. دونك الا خديتو دي ريبا اللي سوا حارين سوا مزيتين ما غاديش يخليوكم تنعسوا مزيان وما غاديش تفيقوا مزيان وما غاديش دوزو النهار مزيان اي انسي دو سويت. دونك في السحور خاصك تفافوريزي لي زاليمون اللي غادي يعاونوك باش تكون عندك لينيرجي النهار كامل. نيميرو 1 التمر كنرجعوا ليه ديما. التمر هو لو ميور سكر لون اللي غادي يخليك تغاردي لينيرجي ديالك النهار كامل و ميم طون كيستوكي لك الماء. نيميرو 2 السحور ديالك خاص يكون ريش اون غلوسيد يعني لو بان كومبلي ولا لي سيريال بحال الميسلي سوف كو لي سيريال الميسلي خاصك تخلطهم بالحليب 0% اللي ما عندوش مع الحليب اي با دو بان كومبلي اللي غادي تخلطهم مع فيلي دو دان بور ان ابور اون بروتيين بلوس دو بلون دوف ولا ما قدرتيش تدير الصفر كولو معاه مي دو بريفيرونس الا قدرتي تحيد عليك الصفر سي ميو اي كيما العاده غادي تساليو ان فروي. اي ما تنساوش هاد لي 3 روبا خاصكم ضروري يكون معاكم الماء الا قدرتوا تشربوا في النهار حتى 3 لتر ديال الماء مزيان. دو توت فاصون مع هاد لا ديات دو هاد لي زاليمون لو غادي يبقى مستوكي دو بلوز اون بلوس في الداج اي غادي يعاونك ما يجيكش العطش. ان شاء الله الا كملنا في هاد لا كادونس هادي غادي نخرج اون فيديو باغ سيمين اللي كل مره غادي نهضر لكم على هاد لي زاليمون كيفاش ترتبوهم كيفاش تحسبوهم كيفاش تحسبوا لا ديات ديالكم باش ما تسينوش عاد واحد يعطيكم من ديات ولا تقلبوا عليها سور انترنت حيت لي ديات سور انترنت ما غاديش تلقاوهم كاملين بحال سي نورمال باش تكونوا شويه كونفو باسكو نورمالمون لي ديات كيكونوا مصايبين سبيسيالمون بور اون بيرسون اي لي ديات اللي كتلقاو هكا سور انترنت اي سون في جوست الياتوارمون يعني نيفو سونتي اي سون بيان مي ما تنتظروش منهم انهم غادي يعطيكم داكشي اللي كتقلبوا عليه لحقاش جينيرالمون لي ديات خاصهم يكونوا مصايبين على حساب الذات ديالكم على حساب الطول ديالكم على حساب شحال دو ماس دو غريس عندكم على حساب بزاف ديال لي دوني. دونك الا سولتو شي واحد على اون ديات الا تعطل عليكم سي نورمال باسكو نيمبورت كيل كوتش غادي يحاول يجينيراليزي بور تو الموند وداكشي يكون ابروكسيماتيف مزيان سوف كو الى هذا ولا هذه طيح 10 كيلو وهذا طيح 8 كيلو وهذا طيح 5 كيلو سي نورمال باسكو كاملين ما عندكمش لو ميم بوا لا ميم تاي لا ميم مورفولوجي وهذا الشيء غادي نهضروا عليه في الحلقه الجايه اونتر لي زيكتومورف اي لي زوندومورف. ايوا هذا ما كان بالنسبه للحلقه اليوم كنضرب لكم موعد السيمانه الجايه ما تنساوش تشاركوا معايا في انستغرام سناب شات وفيسبوك تابوناو وديروا لايك وداكشي كثيراماتي تهلاو سايونارا.